مساء الخير. النهاردة هنقدم اللي هو الفراخ دي، الدبابيس هنعملها كنتاكي. دي الأكلة دي هتعجب الأطفال جدا. دول حوالي كيلو الا ربع. أنا شلت الجلدة بتاعتها خالص، بس هي كده زي ما هي. وبعمل حاجة تانية بقطعها. أنا تقريبا قطعت كله، بعمل كده ايه شق صغير كده عشان تشرب الخلطة، بس كده مش اكتر. انا عملت الباقي كله، وبضيف عليها ديت حوالي نص معلقة صغيرة، مش كتير. لا، هقول لكم ليه ما احطش ملح كتير، عشان خاطر في حاجة تانية هضيفها ابقى خلي بالي من الملح. ودي حوالي تلت كوباية عصير ليمون، ممكن فريش وممكن اللي هو النوع ده الجاهز. ومستردة، وبضيف روزماري، ارش عليه شويه كده، بيدي ريحه حلوه قوي للفراخ. وبصل مبشور ناعم، بشره ناعم، وفلفل اسود، وعسل نحل. بحط حوالي معلقه كبيره. العسل النحل بالنسبه اللي بيتحط على الطيور والحاجات دي بيضيع الزفاره. دول انا احاول اقلبهم كويس. بعد ما اقلبهم هسيبهم يتنقعوا لمده حوالي ساعتين، يعني يشربوا الكميه دي. اقلبه كويس قوي بحيث ان المقادير كلها تختلط. واكون دول هيقعدوا ساعتين، اسيبهم ساعتين. ممكن اسيبهم في التلاجة او بره التلاجة، يعتمد على درجة حرارة البيت يعني. اكون مجهزة بعديها بيضة واحدة كفاية، وهغطيه بالشيكن بيك. بجيب الاوريجينال، مش محتاجة اي نوع كريسبي او حاجة، هو الاوريجينال خلاص، ده اللي انا بستخدمه. كده بعد ساعتين الفراخ تقريبا اتشربت التوابل اللي فيها، حتى نلاحظ ان لونها اتغير من جوه ومن كل حاجه. ابتدي بقى احط لها البقسماط ده اللي هو زي ما اتفقنا شيكن بيك. بستخدم واحده في الاول، لو ما كفتش معايا بزود واحده تانية. وزي ما هي ما اشيلش اي حاجه، اسيب كل حاجه عليها وبحرص كده. واكون مجهزه صينيه فيها سمنه عشان ما يلزقش بس، واحطه واحده واحده. بس كده. ودايما احط واحده عكس التانية. دي اخر واحده اهي كده خلاص. هي عمل يعني احتاجنا باج واحده بس، ما احتاجناش اكتر من كده يعني. ممكن دي تكفي مره كمان، بس تلاحظوا ان احنا عاملين كميه صغيره من الفراخ، مش عاملين كتير يعني. بس كده. نخلي بالنا ان الشيكن بيك دوت متبل، يعني فيه ملح وفيه شويه توابل. فاحنا اما كنا بنتبل الفراخ ما حطيناش ملح كتير، لان لو حطينا ملح وبعدين حطينا البقسماط ده هيبقى حادق قوي. بعد كده الخطوه اللي بعد كده بجيب فويل وبغطيه. الفرن بتاعي بقى بولعه على درجة التمبريتشر واطية. بعمل بيك يعني مثلا 315. ممكن اعلي بعدين لو حسيت ان هي استوت، واقول له ستارت واخليه تحت، واحطه في الفرن واخليه تحت، ويقعد حوالي تقريبا ساعة الا ربع، من 30 minutes ل 45 minutes. ونعمل التشيك، وبعد كده نفتح الفويل ده بعد حوالي مثلا نص ساعة. نفتح الفويل عشان يحمر وشه. اهو زي ما احنا شايفين الفراخ استوت وطعمها هتعجبكم جدا. اشكركم جدا، والى اللقاء. باي باي.